اليوم فرصة لا صايرة ولا دايرة، فرصة عجيبة. لو الله يراوي العبد شنو دعاء عرفة لانتظره سنة، لو الله يراوي العبد شنو يوم عرفة لانتظره سنة. الله اللي يدري شنو يوم عرفة، فش تسوي؟ باوع اخوان، اليوم هسه، مو اليوم بعد شوي، لا هسه هسه. قل له الهي نبدا من جديد. شوف هسه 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 هسه، مو بعد شوي، لا هسه. قل له الهي الراحة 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 اليوم، الهي هسه اريد ابدو وياك، ترضى؟ باوع هسه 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 اريد ابدو وياك، ترضى؟ الأئمة يقولون، مو انا، يقولون بابك مفتوح للسائل. ترضى يا ربي اتوب؟ لان اكو ناس محرومة حتى من التوبة، الله يدري بيهم ذولا ما يتوبون صدق، فما يتوب عليهم. بس الان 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 يا ربي نبدي من جديد. البارحة انا عندي ذنب، اول البارحة عندي ذنب، يوميا عندي معصية. انا هسه اذا اتامل بذنوبي يا الله اشمئز من نفسي، اقول انا شنو الله يجيبني يم الحسين؟ انا شنو ويقعدني بدعاء عرفه؟ انا ابو المعاصي والخطايا، ومع ذلك باوع باوع، مع ذلك ما طردك جابك. يقولون اللي يزور الحسين اول مرة يشتاق للحسين ويجي هو ايش؟ اوه شنو ابو علي، يعني انا مار على ذهنك؟ عجيب، مار على بالك انا الملوث شنو ذهنك؟ وين ذهنك يا ابو؟ يعني معناه انا اليوم قاعد بكربلاء اشتاقيت لي؟ الله اكبر.